عسلامة، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. اليوم ان شاء الله باش ن partager معاكم astuce تحفونا برشا، ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم. سليمة فخروش، ايا شنو باش ت partager معنا اليوم؟ والله شفتوها الدلاع، الكلنا قصينا الدلاع وتبنناه، اما دلاعة اليوم مش نزيدوها قصة باش تزيدها بنة على بنة. بسم الله. ننصحكم في اول ما نبدا ما تختاروش بسم الله. دلاعة كبيرة، ابداو بدلاعة صغيرة باش تترينيو. بسم الله. نقصها على اليمين ونقصها على اليسار. على اليسار. اختاروا matériel باهي، خاطر ال matériel راهو اهم من الدلاع. matériel professionnel ما شاء الله. شوفوا احنا ال matériel، شوفوا تبارك الله. او كيش حيمتها دلاعة حمراء تعمل 66 كيف. كيف مريولك. هاي سيدي نبداو القصة. هاي بسم الله. بسم الله. على اليمين ضربة نبرشو، نزيدو نبرشو، ما تخافوش من التبريج. ها هلا عنده دجاج يهز الدلاع يعطي للدجاج، ولا ما عندوش مش مشكل. هاكا شفتوها كيفاش تخرج دلاع، ما فماش برشا، ما نخسروش برشا دلاع، معناها في القصة نتاعنا هيك الكل تنجمو تاكلوا. عسيلو يعطيك الصحة، astuce عالمية هذه. بسم الله. هاي سيدي. اللهم صل على سيدنا محمد. هاي سيدي، شفتوش الدلاع تو كيفاش؟ اوه ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله دلاعة حمراء تعمل 66 كيف. توا اهم matériel عندنا في عملية القصان هو السكين. نبداو نقصوا. هذا برج، هذا مش برج، كيفاش نسميوها؟ rondelle rondelle. عملية التقديم تكون باهية، شوف كيفاش ندورك هاي ونزيدوا. عندي كل شيء ب les astuces. الجماعة لا مش تسمع فينا بالباهي، فما جمهور يتفرج وقاعد يقلق فيها، ما مش مشكل، نكملوا نخدموا على رواحنا وكان شيء لم يكن. نزيدوا نقصوا. هي تدور وانتم تدوروا. اي. هاي سيدي. زيدوا. هاي سيدي. لا تبدا باردة هكا، تشوفوا البنة. هاي سيدي. بعد ما قصيناها تو شو نعملوا؟ اي شنو باش نعملوا تو؟ كنا نقصوا على l'horizontale، توا باش نبداو نقصوا على verticale. كيفاش؟ اي. مثلث، اثنين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ثلاثة، أربعة. ما شاء الله. خمسة. شوفوا تبارك الله تجيكم حاضرة باش. حاضرة باش. و surtout انه ما قعدلنيش برشا في القشور، يعني هذه l'astuce عجبتني برشا على خاطر شوف presque خذينا كل شيء، ما ضيعنا حتى شيء. هاي سيدي. نختموا البرنامج نتاعنا بما نسميه ان شاء الله بالقلوب. فما شكون يقول تصبحون على دلاعه، فما شكون يقول تصبحون على محبة. يعطيك الصحة على les astuces اللي partag يتهم معنا اليوم وعلى هاد الدلاعة البنينة. ان شاء الله تكون فقرة اليوم عجبتكم، ان شاء الله تعلمتوا حاجة جديدة وعجبتكم برشا l'astuce، ونودوكم ولا نشاهيوكم. كان عجبتكم نرجع لكم في البطيخ. كان عندك astuce نتاع بطيخ ماذا بينا تمدنا بها زاده. الحلقة القادمة احنا ونسبه المشاهدة، كان فما برشا مشاهده نرجعوا برشا. اي شجعونا ميلا، شجعونا بالجيمات وبال commentaire ات، وان شاء الله نرجعوا لكم des astuces جدد مع شيف فخروش.